السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي المستمعين. النهاردة معادنا وقصة رعب جديدة. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها، ولو مش مشتركين ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا زر الجرس. ويلا بينا بقى بسرعة نبدأ حكايتنا النهاردة. العيد قرب، كل سنة وانتوا طيب. وزي ما اتعودنا على العادات والتقاليد في العيد، اننا بنهنئ قرايبنا واصحابنا وحبايبنا، ودي حاجة حلوة جدا في العيد. وبنفتكر كل ذكرياتنا ايام الطفولة في العيد والذكريات الجميلة. بس طالما في ذكريات جميلة، اكيد في ذكريات وحشة حصلت لك وبتفتكرها، زي ما انا حصل لي بالظبط. مع كل عيد بيجي عليا بفتكر اللي حصل لي. انا احمد، عندي 33 سنة، متجوز وعندي بنت وولد. محمد 8 سنين وحبيب 10 سنين. حياتي تعتبر حياة طبيعية جدا، ما فيهاش اي غريب. بس الغريب اللي حصل لي كان وانا عندي 9 سنين تقريبا، وكانت ليلة العيد الكبير. فاكر كل حاجة حصلت وكأنها بتحصل لي دلوقتي. كنت في الشارع مع اصحابي بنفرقع بومب وفرحانين جدا بالعيد زي اي اطفال. بس فجأة في ايد اتحطت على كتفي. بصيت وكان راجل كبير في السن، ظهره محني وماسك عصاية خشب رفيعة جدا، مش عارف هي مستحملاه ازاي. ولبسه كان غريب، كان لابس قفطان اسود. انا لما شفت المنظر حاولت اهرب، لكن كان قوي، كان ماسكني ومعرفتش اتحرك. كنت مرعوب جدا من شكله، لانه شكله ساعتها وانا طفل كان يرعب بصراحة. قال لي افتح ايدك. رفضت، ولكني اصر ان افتح ايدي. وفتحت. بعد النظرة اللي شفتها على عينيه كانت مليانة غضب وشر، فتحت ايدي وانا خايف ولقيته بيديني فلوس. وكانت ورقة واحدة، كانت 50 جنيه. ايوه انا فاكرها، لان دي كانت اكتر مبلغ مسكته وانا صغير. وسابني وبدأ يتحرك وسط الناس لحد ما اختفى. انا واقف مذهول من المنظر، ومش مصدق ان انا معايا 50 جنيه، لان ساعتها كان مبلغ كبير وكبير جدا. لما شفت الفلوس لقيت موجود على الفلوس رسمة صغيرة، كانت عبارة عن دايرة وفيها نجمة. ما فهمتش وقتها ايه الرسمة دي، بس كنت فرحان بيها. وجريت على عم ابراهيم البقال عشان اصرف منها، ودخلت عليه واديته الفلوس، واندهش بالمبلغ اللي كان معايا. حاولت اكدب عليه وقلت له ان ابويا اداهالي اخد منها 3 جنيه بس. اشتريت حاجات بمبلغ 3 جنيه، واخدت الباقي خبيته في البنطلون عشان محدش يشوف الفلوس. اليوم ده كل شوية كنت اروح على عم ابراهيم اصرف، لحد ما في مرة وكان فاضل على صلاة العيد ربع ساعة دخلت عليه المحل. كان فاضي تماما، بس كان في صوت خبط خفيف في المخزن. دخلت المخزن عشان كنت مستعجل عشان الحق اصلي. بس لما دخلت المخزن لقيت عمو ابراهيم واقع على الارض غرقان في دمه، وكانت بطنه مفتوحة وخارج منها اشلاء واعضاء جسمه كلها. كان منظر بشع بكل ما تحمله الاوصاف. كان ماسك في ايده فلوس، كانت 50 جنيه. لما مسكتها كانت هي نفس ال50 جنيه اللي خدها مني، ونفس الرسمة اللي كانت موجودة على الفلوس كانت على الارض. وعم ابراهيم واقع في نصها، مش فاهم ايه اللي بيحصل. بس انا لازم اهرب. حطيت ال50 جنيه في جيبي وقتها، لانها اغرتني الصراحة. وجريت على الجامع عشان اصلي العيد. ولما خلصت لقيت ناس كتير واقفة عند دكان عم ابراهيم، والاسعاف جيت والشرطة، وكانت الدنيا زحمة جدا. وانا واقف بتفرج وفي وسط الناس لمحت نفس الراجل اللي اداني ال50 جنيه. كان ماشي وسط الناس وبيراقبني، بس المرة دي كان مبتسم ليا جدا، وكأنه سعيد باللي حصل. وانا مش فاهم ايه اللي بيحصل بالظبط. طلعت البيت وحطيت الفلوس تحت المخدة ونمت، ونسيت كل اللي حصل. الفلوس نسيتني اللي حصل الصراحة. ما كنتش بفكر غير في حاجة واحدة، وهي ان نصرف الفلوس دي فين. لما فقت نزلت الشارع العب مع اصحابي وعطشت جدا. قلت اشرب عصير مانجا من عند عم صابر. خرجت له ال50 جنيه واديتها له، وكان مستغرب ان طفل يشيل مبلغ زي ده.
شربت العصير وفضلت في الشارع. كنت قريب من دكان عم صابر، وبعد تقريبا ساعة لمحت نفس الراجل الغريب داخل المحل، وبعدها بربع ساعة خرج تاني. الفضول شدني وقال لي اني لازم ادخل المحل اشوف هو كان بيعمل ايه. لما دخلت لقيت عم صابر واقع على الارض بنفس المنظر اللي كان فيه عم ابراهيم البقال، ونفس الدايرة كانت مرسومة على الارض وهو وسطها وفي ايده 50 جنيه. لحسن حظي ان في واحد دخل المحل وشاف المنظر وصرخ والناس اتلمت، وانا واقف متنصمر ما بنطقش. لكل الناس كانت بتسألني ايه اللي حصل وانا ما كنتش بنطق. جالي صدمة وقتها واتكلمت بعدها تقريبا باسبوع. كنت في حالة صعبة جدا من كوابيس وخيالات مرعبة بشوفها، وكنت دايما اشوف الراجل الغريب ده لدرجة ان جتلي فوبيا التعامل مع الناس. بس خرجت منها ونسيت اللي حصل تقريبا، بس النهاردة افتكرته تحديدا لما لقيت ابن محمد جالي وقال ان في واحد اداله 50 جنيه. ولما سألته عن مواصفاته كانت نفس مواصفات الراجل اللي قابلته من 24 سنة. بس مش ده المرعب والغريب، لا، المرعب ان ال50 جنيه كانت مرسومة عليها نفس الدايرة. ولما عملت سيرش عليها عرفت انها دايرة لبوابة عالم السحر والشعوذة. تقريبا كده الكابوس ده مش هينتهي، وتقريبا كمان ان مش انا الوحيد اللي اتأذيت، واكيد في غيري حصله كده او لسه هيحصل. خد بالك من العادية اللي هتاخدها او اللي هتديها لحد، يمكن تكون سبب كبير في قلب حياته الجحيم. وكانت دي نهاية حكايتنا النهاردة. بشكر كل اللي وصل معايا في الفيديو لحد هنا، وبشكر الناس اللي بتدعم القناة دايما ومش بتبخل بالدعم. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو وللقناة كلها مع كل احبابكم واصحابكم، ولو مش مشتركين ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل حكاياتي. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، والى اللقاء.